عندما تقع مشكلة غالبا نحن نستجيب لما بعد وقوع الأزمة أو ما بعد وقوع المشكلة، لكن هناك تقنية تتعلق بإيجاد حلول استباقية قبل وقوع الأزمات، لكن معظم الناس يجدون صعوبة في المبادرة لتبني حلول استباقية. ما الذي يمنع معظم الناس من أخذ مبادرات وقائية لحل الأزمات حتى قبل حدوثها؟ إن منع حدوث الأزمات دائما أفضل من محاولة إصلاحها بعد وقوعها وأقل تكلفة. هناك عدة حواجز كبيرة تمنع الكثير من الناس من أخذ مبادرات وقائية لحل الأزمات. أولها يتعلق بظاهرة تسمى العمى عن المشكلة. لا يمكن للمرء أن يعالج مشكلة إذا كان لا يراها أو لا يعترف بوجودها، أو حين يكون راضيا بوجودها، أو ربما يعتبرها جانبا مؤسفا من الحياة لا مفر منه. العمى عن المشكلة غالبا يحدث عندما يكون الأفراد غير قادرين أو غير راغبين في التعرف على وجود مشكلة أصلا، وغالبا ما تتجلى هذه الظاهرة عندما يتحول الموقف غير المقبول إلى ظاهرة شائعة جدا ومألوفة لدرجة أن ينظر لهذه الظاهرة غير المقبولة على أنها أمر طبيعي. عقل الإنسان يعشق ويطمئن للمألوف. غالبا ما تؤدي عقلية أن الأمر لا مفر منه إلى الاستسلام دون بذل أي جهد لتحليل الموقف بعمق أو القيام بأخذ خطوات للحل. هنا غالبا ما ينظر إلى الأخطاء والعيوب على أنها حتمية، وهي جزء من الحياة يجب أن نتسامح معه. وهنا يجب أن نتذكر بأن تحقيق الكمال فعليا قد يكون أمرا بعيد المنال في واقعنا، لكن عملية السعي وراء الكمال نفسها تعد أمرا حميدا، فربما تحقق لنا النمو والتميز. هنا تمثل كل نتيجة نشعر بأنها أقل من المثالية المرجوة فرصة لنا لإيجاد حلول وتحقيق النمو والازدهار. ظاهرة أخرى تمنعنا من إيجاد حلول لمشكلة معلقة يتعلق بظاهرة الافتقار إلى الشعور بالمسؤولية. عندما نشعر بأن هناك مشكلة موجودة لكنها لا تعنينا لأنها ليست في نطاق مسؤوليتنا، أو كانت موجودة قد أوجدها أشخاص قبلنا لكنها اليوم أصبحت في حياتنا نحن. إن الشعور بالمسؤولية ضروري لحل المشكلات المتراكمة، والشعور بالمسؤولية يستلزم القدرة على قبول المساءلة وإظهار المبادرة. إن إحدى القضايا المهمة الناشئة عن الافتقار إلى الشعور بالمسؤولية يؤدي إلى أدنى تقدير إلى البطء في تقديم مبادرات للحل. فعندما لا يشعر أي فرد بالمسؤولية تجاه مشروع ما، يكون هناك القليل من الدافع لأخذ مبادرات للحلول أو الحلول الاستباقية، مما يؤدي ذلك إلى حالة من الركود في تحقيق الإنجاز. إضافة إلى ذلك نجد أنه في غياب الشعور بالمسؤولية يلجأ الأفراد غالبا إلى إلقاء اللوم على الآخرين، مما يعطل أخذ القرارات لإيجاد حلول. في الحياة من الممكن أن نتوقع حدوث بعض القضايا في حين قد تنشأ قضايا أخرى بشكل غير متوقع، ومن خلال تحديد المشاكل المحتملة مسبقا واتخاذ التدابير في الوقت المناسب لمعالجتها يمكن في كثير من الأحيان تجنب الظروف المستقبلية الصعبة، أو على الأقل التخفيف من آثارها السلبية. يشار إلى هذا النهج باسم النهج الاستباقي، وهو على النقيض من النهج التفاعلي الذي يتضمن الاستجابة للمواقف بعد حدوثها، في حين يتضمن النهج الاستباقي توقع الظروف المستقبلية ووضع الاستراتيجيات ومعالجتها قبل تفاقمها وتحولها إلى أزمات تتطلب اتخاذ إجراءات فورية أو متأخرة. يتيح النهج الاستباقي سيطرة أكبر على مواقف الحياة. النهج الاستباقي لحل الأزمات يتطلب استخدام استراتيجيات تقييم المخاطر عن طريق تحليل نقاط القوة والضعف والفرص والتهديدات وتخطيط السيناريو المحتمل لظروف المستقبل، ويتبعه إنشاء سيناريوهات لفحص العقبات المستقبلية المحتملة وعواقبها المحتملة. هذا النهج يسهل علينا الاستعداد الاستباقي وخفض حجم الأزمات في المستقبل. النهج الاستباقي في إيجاد الحلول لتحديات المستقبل يتطلب أيضا العمل الجماعي، ودائما نقول أن العقول المجتمعة تتفوق على عقل منفرد. لهذا حاول أن تستعين باستراتيجيات
العصف الذهني واطلب المساعدة من الآخرين. عند التعرف على مشكلة حاول أن تحلل وتجزئ المشكلة الكبيرة والمعقدة إلى مكونات أصغر وأكثر قابلية للإدارة، وبادر بحلول صغيرة ومجزأة ومقسمة على مراحل تؤدي عند اكتمالها إلى حل للمشكلة الكبيرة. بادر بتحليل السبب الجذري والكامن وراء كل مشكلة، ثم بادر لتعديل أسباب جذورها، فلكل نهر منبع. وهناك ظاهرة معرفية عادة تعيق حل المشكلات، تتمثل في إدراك مشكلة ما على أنها ضخمة أو معقدة. هذا الشعور يقلل من دافعيتنا في إيجاد حل لها. ومن الأمور التي تمنع المرء من المبادرة لأخذ خطوات وقائية لحل مشكلة ما هو التضخيم الذهني لحجم هذه المشكلة. في الحياة يواجه الناس مجموعة متنوعة من التحديات، تتراوح من التحديات البسيطة إلى التحديات الكبيرة. إن القدرة على تقييم حجم مشكلة ما ومعالجتها تشكل عنصرا حاسما في الذكاء الوجداني وحل المشكلات بشكل فعال، سواء كان الأمر يتعلق بالعلاقات الشخصية أو التحديات الأكاديمية أو الصعوبات المهنية. فإن تحديد وفهم حجم مشكلة ما يعد أمرا حيويا لاتخاذ خيارات مستنيرة لإيجاد الحلول. وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة. شكرا على المتابعة. مع السلامة.